خويا نسقسيكم اذا خدمتوا اليوم في الباك. ايا واش بها هذا جاي تسقسينا اذا خدمنا في الباك؟ باينة بلي ما خدمناش حتى تجي تسقسينا يا خو. العزيز قول لي المواد اللي خدمتوا فيهم والمواد اللي ما خدمتوش فيهم. شوف يا خو، باش ما نطولش كامل عليك، عندك فلسفه، دوك الفلسفة يمد لك 40 مقاله العزيز، 40 مقاله، باينة بلي ما راكش رايح تحفظهم بين 40. زعما في رايك شحال حفظت من وحده؟ à peu près زعما واحد ثلاثة أربعة. حفظت وحده. كي لك أنايا français اليوم خدمت حتى كرهت، اليوم 19 طبيب ما ينحيها ليش. بصح ما جوزناش français اليوم، جوزنا anglais. ما تحرش. يا خو ما نسيت لك هديه في العلوم، واش قالوا لنا؟ اجي تحلي السرطان. دوك كيفاش ماريكان ما لقاوش حل السرطان، انا نجي نلقى لك حليه. زيد لك هذه العزيز وما نزيد لكش كامل. في الاسلامية مدونا واحد الموضوع في متناول شكون؟ قول له، قول له. في متناول السديسي. عزيز هذا ما كان، والباك الباك هاوليك هاو في الجيب، ماهوش برك يبان وداخل الجيب، وهذا ما كان، وهذا dédicace لفاميلتي كامل. انا تاني كنت dédicace dédicace ليما. لفاميلتي. خليني نكمل. أنا ندير dédicace. dédicace. انا ندير.